اتبك يا مهيمن يا صمت يا ودود يا مجرر يا مجرر الريح وانشيت السحاب الثقال الحمد لك عد ما شردت بروس الحيود وعد ما دلهم الماطر غزير السد نسألك في هذه الدنيا تمام القصود واجمع لنا شملنا واصلح لنا كل حال والمغفرة لا قوينا في الثرى والوحود ونكون في الآخرة من صالحين لك صوتي يلقي ردود جابر صحابك وعربانك دعوم الرجال تاريخ لك في الوفاء كله مروه وجود والجبر ملقاه على راسك عمامه وش طيب يا محمد جبر ملقاه عراسك عمامه وشال وناوى هاجسي فانت لك جماع القيود ذهي من حديد ما هي احمد من حبال يا ما في الراس لكن الزمان النكود شل الفرح ونسمن كل خاطر Yeah.
كان زمان النكود يا ما في الرأس في الراس لا كان زمان النكود شل الفرح ونسمن كل خاطر وبالي يقول لك يا ريت عن يا ريت ذاك الزمان الاولي بيعود يا ريت ذاك الزمان الاولي بيعود القلب والهجس محزن على السنين الدوال كانوا عرب يصدقون كلامهم والوعود وجمال هي تنوش بالعدول الثلاث بالعدول الثقال واليوم شوف الرضا في كل خشبة وعود يقول لك واليوم شوف الرضا في كل خشبة وعود عافت علينا وضاقت من جماع الحوال يا عالي الشان بدل حرها بالبرود وافتح بجودك بواب تقفلت بالقفل صاحب قويته قبال مرحب مرحب يا خادم صوت صوت الداني القير جوج حطه تقل عدوى سرديش شلية تقل مثل ايش ما خلق في الوجود يا ارض الاحداث مثل ايش ما خلق في الوجود في شمخ مجن طعم فلث مصافي زلال وديان متفرعه وشعاب وجبال سود في وصفها يعجز الشاعر وساع الخير موسيقى
راس عمر والعافية راس ما من رؤوس الدكس والحيود وعلى المقاطين ذي فاها مسوسه تصرع الزيود يا الله تعين الشوافع تنتصر على الزيود والحضر ما يفتخر في لبس فاخر وعاد بس